مانيش حقار، جاي كلاشي وطاحوا عليا انا. صدم لي للدار اسلام بوب مارلي، شعل فيا النار وصفواني calmé. J'en ai marre خلاني نعاني، بغى يهبلني انا. السلام عليكم ومرحبا بكم في دار تكسار. ضيفنا تاع نهار اليوم هو الدراجة النارية اروان. عبد الغاني. عبد الغاني. عبد الغاني صغير ومحين وكبار. نبان صغير صح كبير. ايه كبير ولا صغير، المهم اليوم مخك يطير. هذا l'invité ديالو راك في دارو هذا. اليوم اسعد باستضافه دي جي اروان. دي جي اروان مرحبا بك وشكرا على استضافتك لنا في بيتك. الله يعيشك، مرحبا اخويا. بداية كيف حتى اصبح دي جي اروان معروف في الساحة الفنية؟ Donc بديت بالعقل تسمى كيما كاع les DJ يبداو عراس ولا يبداو les booms علاش سميت روحك دي جي اروان ماشي دي جي 103 toujours ديما؟ سميت روحي دي جي اروان parce que خرجت كي كنت صغير، كنت طوايشي rapide نبوجي بزاف. كاين بزاف les fans تاع دي جي اروان اللي حبوا يعرفوا شحال في عمر دي جي اروان. نبان صغير بصح كبير. شافهم قفلت 33 ans. كان صغير pourtant ما نخسرش فيك normal. انا مانيش في الكادر، انا مانيش في الكادر. اسمه عبد الغاني. عبد الغاني. عبد الغاني كي poser لك une question، la formule تاع la question عاودها. تسمى نعاود واش تهضر انت نعاود. C'est bon استغفر الله. C'est bon c'est bon c'est bon راح c'est bon هكذا. لا شقة ملاحظ ان شاء الله، عدل نفسك. C'est quoi le but en fait تاع l'émission؟ نهضروا normal spontané normalement non؟ OK ما تعيطش برك، هذا ما كان. اكسيون. نقدروا نعرفوا نعم شحال تخلص في الشهر نتاعك؟ la musique نقول لك لا خير من طبيب. Est-ce que خير من طبيب؟ ما فهمت، دخلت يد كحلة شدني منا شغل اناكوندا يا حلو. انا الكادر راهو عليك انت ماهوش عليه. راني c'est pas grave ريح. انا نعرف، انا كي ندير هو حاجة يعرف. نديرها. هو يعرف، نعرف. خليه هو يعرف. انا نعرف. ايه تعرف تعرف. لعبك انتوما ريح ريح. تعرف تعرف. عليا ماشي. Jamais خويا ما نضحكش عليك. ربي انا ضحكت عليك يا صغيوه. Jamais. انا ضحكت عليك يا صغيوه. صغيور ماشي راجل. لا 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 لا. مثل لك l'action خليك تكمل مع l'invité ديالك هدايا. هذا l'invité ديالو راك في دارو هذا، راك دير هكذا. L'invité هدايا، انا هاد l'invité لو كان ماشي انا عباك حنضربك ب vase نقسمك عبالك. راك menacer فيا في دارك سجلها، حق الله غنعطيك عليك في الشارع. اش تعطاكيني؟ دارك تعطاكيني في داري. انت دارك ما دخلت لهاش السلاق، انا انت فتحت لي الباب تاع الدار. ولا نغلق لك الباب خويا، تفضل اخرج. اروان حاب يحاوزنا من دارو. ما تمسنيش ما تمسنيش. يا رواح رواح والله العظيم صاحبي. راهو كان خليك الله يسترك. اخرج. اروان كان خليك الله يحفظك. صباح déjà كي دخلت قلت له انا raciste انا هكذا، بديت remarquer فيك بديت c'est pas ça. ريح ريح انت شغل موسوس مع روحك. ما تهضرش ما تهضر، عندك تهضر. خلاص بصح عندك هضره راك معايا. في دار الناس عبالك هنايا، راك في داري، راك في داري صاحبي. يا اروان الله يحفظك. شكون تعرف؟ الله يحفظك الله يحفظك الله يحفظك الله مش يحفظك. الله يحفظك، مش باني داير لك الله وجه، même يحفظك. انت مش عندي لك وجه صاحبي، باش تكون نعطيك بالوقت. صباح نتاع بالك بزاف. ريح. بس حبيت خلاص نعرف c'est شنو هو bon. المستوى الدراسي تاعك صراحة. واش دخلك؟ وجه لي وجه، واش دخلك؟ هذا هو الوجه لي وجهك، حاب تعرف واش دخلك؟ خويا تكون صريح معنا. سامحوني اخرجوا من الدار. عندي ملاحظة ما كاش الكابون. ما كاني الكابون ni والو. انا ما نعرفش. يقولوا بزاف اللي تتغلب الكابون. ها؟ يقولوا بزاف اللي تتغلب الكابون. انا ما نغير محتوى واحد، انا ماشي دي جي صاحبي. 20 كلوتيني خلينا نروحوا. انت يا خويا باش ما نقولكش كلمة واحدة اخرى. وقال لك خويا وقال لك خويا خلاص. لا لا خو de loin بعيد هكذا بعيد. ماشي خو راك قريب ليه بصح بيناتكم deux pas. معليش دوك كملت ايه ما انت وليت صامت صاحبي كمل يا اخو. داير لك وجه مصباح هذا الوجه هذا c'est bon يا اخو خلينا باش نكملوا باش نروح. معليش c'est bon يا اخو شخصك معليش شوف شوف pour éclaircir les choses جيت ريح بلاصتي تكلوتي. واو واو واو. C'est bon. دير Parce que chaque fois نهضر يكوبي لي la parole. تريح بلاصتي. تريح في بلاصتك مهبول انت نقابله. هكذا نخطك بها. لا يلعب ريح بال. نرفدو بيد واحد. هذه جاحة l'émission تاعكم. سقمهم déjà باش ما يكونش فولا. جاحة ما توشيش خوياك في داري انا قالوا سقمهم انت. اسمع، واقع عندك château، واقع عندك château. واش عندي؟ عندك château واقع. هاي. بابا وبدا يخشن اللعبة. ولا غير ريح معاك. طبع فيا انت. خضرت عليا. خويا روح تروح خويا، مرة أخرى كي تعاود تجيب réalisateur مليح وتجيب des questions ملاح وجه لي وجه نهضرها لك مليح تما نقصرو. حضرنا على كلش. بصح لا لا، شوف، انا سيتك على المستوى الدراسي، ما تاخذهاش بحساسيه. ما عطيتهاش حساسية. لازم تكون صريح. Couper كسيكي couper، اغلق ال matériel، امشي لروحو. الله بالك. أمشي روحو. في تاع تيتانيك هناك مكسلين. أمشي هنايا. روحو. نوض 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 نوض. يا خو لازم نضاك، ça se fait pas. نوض. ريح. نوض نوض. ريح، الله يسترك. اسمع، اذا انت الله يسترك، ريح يا دقيقه، الله يسترك يا اروان. نحي يدك. اذا هدف انت تيتانيك انا جاك. نوض. نوريك غوز وين تسكن. نوض. ريح يا روان يا روان. اسمع، ال matériel هو الاولاني، ما Clôturer. تخليش matériel انا، اغلق matériel، اغلق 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 matériel والله. خلينا clôturer. في الدار واش داروا لي؟ إيه، Clôturer يا أخي. Clôturer l'émission. هذا خلينا وجه هذا مصباح، clôturer ها وخلينا نروحوا. راك تضحك عليا. نضحك عليك؟ ما عندك problème، دوك نضربك بكف طاش معناتها نلصقك مع الحيط وراك في الحيط تاعي. تسمى شوفي، ايه شوفي، شوف شوف، هيا صاحبي clôturer صاحبي، مانيش نضحك مانيش نقصر، والله غير عييت عباكم. درتوا خلينا نكملوا l'émission، الله درتوا لي تقلاله في الدار. وقيلا هذا هو اسوء يوم عشته في 2018، وقيلا هذا هو. Pire صاحبي، ربك وجهك ما زيدش كاع نشوفو، j'espère كاع. الو الله اختار غير بك. معليش، ما تهضر معايا، ما تهضر معايا. Style de musique. بلا ما Style de تهضر musique. معايا. انت مهبول، هذا مازال يبوزي les questions style de musique. انت مهبول خويا، خرج من الدار. تحوزني انا معاك. خرج من الدار خويا، نحاوزكم كاع. اذا انت راجل Sûr. وعندك نوض يا ولدي. قال لك الا انت راجل نوض خويا، يقول لك الا انت راجل ما تنوضش. انا راجل يا خولي. لا الله خويا، يبارك. راجل. اذا انتم رجال. انا راجل. اذا انتم رجال، اذا لا، انتم لا، رجال اغلقوا الكاميرا. لا لا لا، راه مو mode colère يا خو، نفهم، الله يحفظك، خلاص. كيف لا، كيف Parce que انا تخرج؟ ما نوض parce que بقى لي مسكين، وانا ماشي مسكين، هو اللي مسكين. صاحبي نوض خرج، نوض خرج بالعقل، نوض خرج. معليش انا، معليش انا ما تمثلنيش ثقة. نوض وحدي. نوض خرج، نوض إيه، خرج. نوض خرج تاع كف نتايا، نحي يدك. نحي يدك. يا خو، شتك. نحي يدك، نوض خرج من الدار صاحبي. واش الفيلم تاع ماطين ضربنا معليش. كامل نوض نتايا. خرج من الدار صاحبي، نوض. الله يسترك ري، الله يسترك ري، يرحم دوكا يمك. تيجوا في داري كنت تخزروا فيا. ري. السيد راه حسب روحه. الله يحفظك ري، الله يحفظك ري، الله يحفظك ري. امشي يا لو خرج. كان ماكش في دارك، لو كان ماكش في دارك. واش حدير؟ نسخك في ال plafond. يا اخرج اخرج. اروى. امشي. ريح ريح، خلاص c'est bon، c'est bon، tourner. شاني مقادر الناس هنا Sinon. بصح انت ما تورنيش صاحبي، غير روح، ما تورنيش صاحبي، ما تورنيش. او خبطها. يخبط الباب واسمه صاحبي، رجعتوها لي هنا واسمه على بالك. ريح ريح. C'est bon، c'est bon، Clôturer l'émission. سقم ال fauteuil ديالك. Clôturer، هذا ماشي هذا اللي يقول لي مسكين، parce que هو المسكين. انا مسكين؟ علاش مسكين؟ علاش؟ Parce que حكمناك في caméra cachée. هذيك هي caméra cachée. يا ما نديرش هذا. يا تخرج فيها caméra cachée في الدار يا اخو، ما كاش منها. نفسح منا يا اروى انت اخونا. الراسه تاع يماك يماك. يا اروان يا اخو، نعم. يا خا كحلوش يا خا، يا خا وش دار. نقول لهم صحة رمضانكم، تصوموا بصحة والهنا، وبالكم من هذا يقدر يولي حاجة واحدة أخرى ثاني جابوني ما تقدرش تعرف، ما تقدرش هذه، ما تقدرش تعرف. يعطيك الصحة. استناونا bien sûr. Voilà. مشاهدينا الكرام، انا نقول لكم صحة فطوركم وصحة شريبتكم، وستناونا غدوه ان شاء الله مع une autre victime وين في دارو. أروان، malgré حوسنا من دارك، انت دي جي خالو وبلاصتك ديما الفوق، واحنا نقولوا لك صحة رمضانك.